Donc نرجعوا لك فاطمه، كما قلنا صباح الخير الناس الكل، صباح الخير مشاهدينا. كما قلنا deux plats اليوم اخترناهم حاجة بعدنا عن الواقع اللي نستعملوا فيه ديما في كوجينه نتاعنا في الدار ولا في les restaurants n'importe qui. Donc استعملنا les pains de mie، pain noir، قصيناهم en cubes، فهمت كيفاش؟ استعملنا les fromages blancs، les basilic، سلطة مشويه، استعملنا produit سفير كيف كيف، عندنا tomates séchées بتاع سفير، عندنا l'artichaut اللي هو وقته توا معناتها منصوح به كيف كيف، عندنا ال basilic، عندنا ال tomates séchées. من سفير زاد طماطم شايحه. اي، comme deuxième plat استعملنا le filet de loup، deux tranches، عملناهم معاهم persil و l'oignon، معاهم شوية fromage râpé لل gratinage، ومع شوية tomates séchées. نرجع لل assaisonnement نتاعنا، كما قلنا ان باش نستعملوا les épices، que ce soit نحطوا الملح ولا الفلفل الاكحل ولا الكمون ولا نستعملوا gingembre، انا خليتها de nature. الزنجبيل. الزنجبيل. سكنجبيل. لا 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 لا، مش هذاك، الزنجبيل حاجة والسكنجبيل حاجه. طب تعمل حاجة ما تفهمش، sport والكوجينه قبل حرموا عليك اليوم. هذا هي قالت، هو قال تقوى حتى انا. بس كي تجي هاي ال psychiatre احكي معاها في مشاكلك النفسية الكل. مختصة انا في les coulisses. نرجعوا شيف سفيان، خليوه بربي الراجل. عندنا كيف كيف اخترنا trois choix نتاع légumes اللي هما ال courgettes و pommes de terre، carottes، عملناهم légumes parisiens. استعملنا les courgettes en bâtonnets باش نستعملوهم في ال dressage comme c'est un lit. Bon، finish باش نعملوا une sauce orange، خلينا نعملوا ال réduction نتاعها باش نعملوها في الاخر ك nappage لل plat ولا en décoration لل plat نتاعنا. تعديل المدام. انا اليوم الشيفه فتحيه. انا شاهي حاجة اليوم، سفير جاب لنا الطوماط للبيتزا، انا نحبوا يزيدنا بيتزا اليوم، زيدنا بيتزا. Alors باش يزيدكم بيتزا اليوم، حتى كان ما ياكلش من هنا فاطمة ودره. ما هذا اسمه ال sabotage، الراجل مش محضر احمد والله. انا حضرت les Paris-Brest، هما les Paris-Brest هما راهم ال pâte à choux ويزينوهم في دور forme دوره، ويحطوا عليهم amandes effilées كالمقصوص الشريح، وتو بعد لا يطيبوا نشقوهم ونعبيوهم بال crème chantilly تاع سمارت شيف. باهي، هذايا ال pâte ال chou باش نعمل بهم des profiteroles، وباش نعمل des petits choux à la crème بال craquelin. بعد لا تمشيو وترجعوا لي باش نوريكم بعد ال craquelin كيفاش يتعمل. باهي، تنرجعوا لكم بعد، نشوف نرجعوا لها ولا البنات من بعد. لا، bien sûr. اسمع، الشيف كمل، الشيف كمل، حاب تزيد تعطيه مهمة باش تكمل هي وياه فرد وقت. Donc رسالته في بيتزا، اما الباقي ديما نقول كله لصالحي، الحمد لله يا ربي، قلبي باهي، قمت بكري، donc الحمد لله. صاب تزيدوا حاجة اخرى. هو باش يزيدها حاجة اخرى باش نقعدوا نهار ليلة كامله. Donc مانيش مروحة بعد، باش نقعد ناكل toute la journée. احنا نرحبوا بالاخصائيه النفسيه، مختصة في الامراض النفسية والعلاج المعرفي والسلوكي، عرفت، السيدة ناديه الصامت، اسمها طويل ياسر، معناها راهو خدمتها كبيرة ياسر. مرحبا بك مدام ناديه. يعطيك الصحه، صباح الخير ومرحبا بكم. فرحانة بالتقديم. الاسم، علاش الاسم طويل هكا؟ علاش نقعد نقرا من الورقة انا؟ علاش؟ Spécialité هو اللي ماهيش عند les psy الكل. لا لا، يظهر لي اللقب على خاطر الراجل. اللوزة. يتغشش راجلك زعما؟ ياسر. بالرسمي؟ علاش اخي؟ هو قراك؟ ما هو بوك قراك؟ والله يقول له. ربي يخليه. يعاونوني. Alors madame، احنا اليوم باش نحكيو على ال dépression اللي هو الاكتئاب. اي نعم. وقتاش نجم نعرف هالزويز هذا مكتئبات والا لا؟ عمرك ما كنت بينا انا ودرة ديما نكشخوا. مادام الضحكة من هنا لهنا تبع. والله نجم يكون signe زاد اللي هما. Exactement. والله خسرت لي ال question، ها هو ال question. شوف ال sabotage تاع ال sabotage غادي ال sabotage لهنا، ما شاء الله. مش على خاطرنا نضحكوا، on n'est pas en train de déprimer، c'est vrai. معناها تلقاه فما يقول لك يضحك برشا ويضحك على اي حاجة ويضحك بالقوي، هذاك تلقاه يحب يخبي حزن ولا حاجه. فما les dépressions masquées، فما les dépressions avec agitation بال anxiété يظهر واحد كاينو hyperactif، يتحرك ياسر، يتكلم ياسر، mais هو en fait il déprime et il est anxieux، يدو ما يجمش يقعد في بلاصة برك، يتكلم، يحكي، خاطرو متقلق ياسر. مش معناها مش على خاطر. لا، hyper. اي هي c'est une hyperactivité، يتحرك ياسر، agité، يتكلم برشا، ما ينجمش يقعد sur place، يحس روحه ديما مزروب، ديما عنده ما يعمل، alors qu'en fait ما يعمل في حتى شيء de façon stérile. علاش سالتك هكا؟ خاطر الشافه فتحيه انت hyperactive قلت لي ولا؟ Absolument. هي hyperactive، donc تنجم تكون يعني ال tempérament نتاعها بالك فما المزاج. وانا مدبرمه انا زاد. اي فما المزاج. اما نحن بعدين تولي راسك كبير كيفاش ما بالتونسي نقولوا ما رفعته حتى بلاصه، يبدا يدور من بلايص، تحس في روحه قالق، لازم يعمل هذه وهذه وهذه. Donc هذايا واحد من les signes تاع dépression. تعرف فما برشا انواع نتاع dépression. فما les dépressions ال classiques اللي نعرفوهم احنا، des dépressions réactionnelles، اللي واحد تصير له حاجة خايبة في حياته ولا plusieurs facteurs de stress، فلوس، صحه، un décès، حاجه، donc يعمل une dépression réactionnelle، حزن، قلة نوم، تخمام، ما عادش عينه باش يخرج، ما عادش عينه باش يحكي، les loisirs الكل ما عاد يفرهدوا حتى شيء وما عاد ترفعوا حتى بلاصه. وقتها يلزم ça dépasse les 15 jours، معناها اي واحد منا عرضه باش انه نهار يقوم قالق، ما عنده في حتى شيء، نهار الشيء اي voilà. Si ça dépasse 15 jours، بعد 15 يوم، راهو لازم واحد يبدا يقول هاي نمشي نعدي خير. شافه فتحيه حبيت تقول حاجه. كانوا ديما يقولوا، معناها في ال génération تاعي، يقول لك هيجين نار ما رفعتهم حتى بقعه، alors que c'est pas vrai. في القسم هيجين، في المكتب هيجين، في الدار هيجين. ما يعرفوش l'hyperactivité à l'époque، personne ne connaissait ça. كنا معتبرين تشوش، clown، tous les noms الكل الا l'hyperactivité. اما الحمد لله طلعت ماكش مكتئبه في الاخر. قالت لك لا لا. اخصائيه، قالت لك لا مش اكتئاب، هي هكاك، الحمد لله. طبيعة هذيك عبد. اي كل واحد وطبعه. علاش؟ شنو هما الاسباب اللي خلينا نكتئب خلاف انه مثلا تكون مرينا بحاجة حزينه؟ فما des dépressions endogènes، هذوما ما فيهمش سبب. فما des terrains اللي هما معناها fragiles وعند ارضية حساسة اللي تنجم تخليه un jour ou l'autre il déprime، حتى من غير un facteur. معناها تلقى هو الارضية en général تلقى عندهم des antécédents في العائله، وحتى la dépression تلقاها متبدله شوية par rapport على les dépressions réactionnelles الاخرين اللي هما ناتجين على comme réaction اللي بدنا نتعب، معناها psychologiquement تعبنا وبدنا يتعب، donc ننهاروا، هذيك حاجه. وفما les autres types de dépression اللي هي هذيك كيف ما قلت لك la dépression endogène، اللي هي معناها تبدا اقوى شوية من ال dépression الاخرى، وتبدا برشا مرات ما فيهاش des facteurs favorisants، معناها تجي هكا يكون واحد قاعد يبدا ي déclenche la dépression تاعو. توا انت اميمة كممثله كل مرة تدخل في شخصيه، معناها الشهرة فما ضغط. يدخلوك في الاكتئاب، تحس روحك مريت برشا مرات في الاكتئاب ولا لا؟ اي ما انا ما ça ne dure pas، انا je suis très sensible، معناتها تنجم انت الكلمة تقبلها عاديه، انا ما نقعد نخمم فيها، نروح نبكي، وعندي كالاحساس بالذنب بالزايد. ما نجم نكون عملت حاجة هكا لدره normal، كي نروح للدار ما نرقدش، نقول بالك شي تقلقت منها. اذا هي عملت ال réaction ولا انت وحدك تحس؟ لا لا، وحدي عندي احساس بالذنب. اما انا نحزن، oui عندي tempérament مرة يطلع مرة يهبط. ساعات تكون فرحانة برشا وبعد نهبط على الاخر tout d'un coup. اما ça ne dure pas، معناها je peux pas rester dans la maison 15 jours نبكي، ولا نقعد 10 jours ما نخرجش نشرب قهوة ولا نقابل صحابي ولا نمشي نخدم. ديما تطلع وتهبط، معناها نجم نهار ما عينيش باش نخرج. Retentissement surtout. ما تقعدش، ma dépression dure pas. فماش retentissement على خدمتها، على حياتها، على حياتها اليوميه، معناها donc ما ننهاروش complètement، ça peut aller. Mais فما des degrés de dépression، فما انواع. فما des degrés، مثلا تلقاه واحد من الاول les symptômes اللي عنده juste حاسس بحاجات، مخنوق ولا، اما ما اثرش حتى شيء. اما زاد فما تلقاه اللي يتطور، يولي ما عادش يرقد، ما عادش ينجم يرقد مليح، ولا ما عادش ينجم معناها يستطعم كل الحاجات، معناها perte de l'élan vital. الحياة ما عادش فما النكهة للحياه. كي تقوم الصباح هكا تبدا فرحان، عندك des projets، il ne se projette pas. و la dépression elle évolue، هي مرضى كيما الامراض الاخرين. تتطور. تتطور اذا كان ما نعملولهاش العلاج من الاول. كي تبدا légère modérée نجموا نعالجوها. احنا كيفاش نعرفوا الاعراض؟ مثلا كما كنتوا تحكيوا، مثلا واحد يضحك برشا، مش معناها اي حد يضحك bien sûr هو عنده اكتئاب، اما فما معناتها برشا علامات خلينا نقول اللي تقول لك الشخص هذاك عنده dépression ولا. مش اي حد يبكي ولا ديما يبكي راهو مكتئب، ولا ديما قاعد في تركينه راهو مكتئب، والا هذوك. سبحان الله. اي طبيعة هذيك تخليه هو déjà susceptible اكثر de développer la dépression. فما طبيعة déjà يخليونا احنا plus vulnérables. معناها facilement déprimer اكثر من غيرنا، مش اي واحد تصير له catastrophe ولا تصير له حاجه. فما اللي ي s'adapte وفما اللي ي déprime. احنا وش عندنا كل عبد وكيفاش كل عبد وكيفاش. فما les dépressions نحكيو على العوارض، خاطر في تونس تجي لامك تقول لها راهي نفسيتي تعبت، تقول لك شنو ناقصت؟ ماكل شارب راقد. بالحق هذايا يقولوها، معناها je parle pas de ma maman، خاطر معناتها هي بطبيعتها عند psychologie de l'enfant بعد ال théâtre، donc تفهم وكل. اما نحكي généralement على الامات ولا ما نعرفش، ساعات يبدا ولدك قدامك il déprime، تقول له تي نقص من الدلال، شنو ناقصك؟ ماك جمعه التالي مشيت لدحدح، ولا ما نقص من الدلال، شبيك؟ ما كنت مسافر مع ابوك. ينجم واحد يروح من voyage ي déprime directement، ينجم عندهم كلمة والله انت ماكل، انت ماكل شارب راقد، شنو ناقصك؟ الكلنا نمشيو نمشيو نسافروا. الحق نقول ال psychiatre كيما ال radiologue، كيما الجراح، كيما مهم في الحياه. في سويسرا وقت مشيت باش نقرا نشوف فما consultation une fois par semaine، مريض ولا مش مريض، مدبرم ولا مش مدبرم، هو لازم يفضفض. الانسان inconnu ما يجوجيهش، ما يعرفوش، ما ينجمش يقول له واش بيك مشيت البارح عند راوين، بالعكس يفرغ قلبه. بالنسبة ليه هذيك ال séance تاع ال psychiatre نتاعهم ما يفك لهم حتى حد، معناها بالنسبة ليه كيما الساعة نتاع ال sport، صحيت، حاجة معناها primordiale بالنسبة لهم. شنو حكيت له انت ال psychiatre؟ وين هزني وخالتي وقتها مشيت انا ماشية لسويسرا، شنو نمشي؟ لا لا، انا وقتها جيت voyage مش باش نقرا، باش تقرا. روحي نزلت وعملت حتى شيء، نولي خلصت psychiatre قبل ما نخلص كريه. donc قولي لنا شنو العوارض اللي vraiment لازم واحد يقف عندهم؟ ننتبهوا لها. شو d'une façon générale، اذا كان واحد حس روحه متقلق، c'est-à-dire surtout اذا كان فما des symptômes classiques وفما des symptômes atypiques. فما حتى اللي يرقد اكثر من اللازم، حتى هذيك peut être هروب من الواقع. peut être معناها حاجة اللي تنجم تكون معناها تابعه على dépression، والا ياكل اكثر من اللازم. فما شكون اللي il ne verbalise pas، ما يحكيش مشاكله، ما يقولش، يرجع كل شيء في الماكله، donc يقعد ياكل ياكل ياكل، هذاك ça peut être un signe de dépression. sinon la perte de l'élan vital كيما قلنا، perte du plaisir، ما عادش يتفرهد. ما عادش حتى يفرح. كي نخرج مع صحابي ما عادش نشيخ، حوايج قبل كانوا شيخوني توا ما عادش نفرح بهم، ما نجمش نفرح. ما فماش حتى كي تخمم شنو الحاجة باش تفرهدني، باش تخرجني، ما فما حتى شيء. les mêmes معناها les mêmes activités de plaisir نتاع قبل، هما بيدهم اللي كانوا يفرهدوها قبل ما عادش يفرهدوها، هذيك c'est caractéristique. معناها الحزن، اذا كان فما حزن، معناها يقول لك نحس روحي غير حزين، الحزن هذاك c'est un signe. و peut-être ساعات واحد ما يستناش السبب، يقول مش على خاطر ما عنديش سبب باش نحزن ولا حاجه، معناها انا ما نجمش نكون حزين. ساعات يبدا حاجه inconsciente صارت قدامك ولا شفتها وحزنتك. اما ليه فما برشا عباد يقول لك انا وحدي نجم نخرج منها، est-ce que صحيحه ولا لا؟ ولا نفرغ قلبي لصاحبتي ولا نفرغ قلبي، est-ce que صحيحه؟ معناها واحد وحده، surtout واحد يخلط les étapes معينين نتاع كي يفطن بروحه اليوم ماهوش. معناتها العائلة ولا الاصحاب ينجموا هما يكونوا في عوض الطبيب؟ ما ينجموش يعوضوا الطبيب، ça c'est clair، mais ينجموا يعاونوا باش يسهلوا عليه الخروج من ال dépression تاعو une fois عمل. كيفاش نتاع يقوموا نخرجوا، هيا نمشيو؟ انهم يفهموها الساعه، على خاطر كيما قالت c'est pas évident باش عبد يسمعك ويقول لك انت فما une banalisation تاع les symptômes، معناتها سايب عليك، برا امشي اعمل دوره مع اصحابك، برا امشي تفرهد. مثلا. لا مش باهي، لازم نسمعوه، il faut pas banaliser، ما نحقروش les plaintes نتاع باش واحد يحس روحه، خاطر la dépression parfois quand elle évolue تنجم حتى تؤدي لعمليات الانتحار. هذا اللي تبدا كانت تحكي فيه اميمه، باش نقولوا لك معناتها هل ديما الاكتئاب يهز للانتحار؟ على ذاك واحد يقول لك والله انا عندي dépression ولا صاحبتي عندها dépression، يلزمني نمشي لها، يلزمني نشوفها، يلزمني نكلمها، على خاطر direct عندنا هو الانتحار. لا، هو مش systématiquement، ما هماش les dépressions كلهم يعملوا انتحار، mais فما برشا مرات نفيقوا بعد عملية الانتحار malheureusement اللي هو كان en dépression وما فيقوش بيه. donc de faire déjà le diagnostic نتاع dépression حاجة مهمه. en général ماهيش العائلة اللي تنجم تعمل، العائلة تحس بيه مقلق، mais شنو هو القلق بالضبط ما تنجمش تعرف، خاطر الكلنا يظهر لنا اللي la dépression هكا juste حزين وقلق وما تقلق، mais il y a tellement d'autres troubles. فما les troubles anxieux الاخرين، فما les états de stress post-traumatique اللي عندهم des symptômes en commun، معناها عندهم نفس العوارض نتاع ال dépression وهما ما هماش dépression. كيما مثلا وحده تعرضت لعملية اغتصاب، elle peut développer un état de stress post-traumatique، حاله خوف، يجوها des flashbacks ومعاهم des symptômes de dépression. Ce n'est pas la dépression وحدها، هذا c'est un état de stress post-traumatique. donc فما des diagnostics يتبدلوا، مش كل شيء dépression معناها. فهمتك. قولي. OK، بيك انت قلت اللي الحاجة واحدة في معناها بوه ولا امه ولا حاجه، يبدا هو déjà يبدا susceptible وعنده un antécédent. معناها تتورث، معناها واحد ينجم يورثها؟ فما انواع نتاع dépression، اي. معناها واحد يورث كلمات والاخر فلوس، يورث نوع نتاع dépression. فما des dépressions يتعالجوا. لا لا. فما des dépressions chroniques. فما عباد تقول لك من العائله، ديما عنده الخوف، ديما عنده درا شنيا، يقول لك فلان عمو. فما عندهم شكون en général. كيكا وتتداوى كان بالدواء ولا؟ لا، justement فما des dépressions légères، modérées، وفما انواع اخرين نتاع dépression اللي يداووا بال thérapie، هذه العلاج المعرفي والسلوكي، thérapie cognitive comportementale الطويل، voilà. خاطر en général العباد الكلهم خايفين من ال traitement surtout، يقعدوا dans la dépression وما يمشيوش، وحتى كيف يمشيو ما يحبوش ياخذوا traitement، alors que هما توا راهم les traitements جدد معناها. كيفاش العلاج هذا؟ c'est des comprimés pendant une période. اقل dépression ساعة تحب لها 8 à 12 mois، 8 ل 12 شهر de traitement de façon continue. traitement كيفاش؟ دويات؟ دويات مع ال thérapie، اي، en parallèle، والا thérapie وحدها والا دويات، ça dépend des cas. وفما ناس باش تاخذ دواء هذا وحدها، يتعطى في les pharmacies وحده؟ فما des pharmacies يعطيو وفما des pharmacies ما يعطيوش. فما زاد حاجات قويين وحاجات مش قويين. mais كل dépression فما نوع نتاع traitement، كل شخصيه، كل مش كيما المراة كيما الراجل، مش كيما شخصيتك كيما شخصيتك كيما شخصيتي، كيما الكبير كيما الصغير. les dépressions ساعة عند الكبير وعند الصغير ما هماش كيف كيف. كيف كيف. عند l'adulte، الكبار يوليو يتنرفزوا اكثر، يظهروا لنا احنا هذيك شايب قرقار، وهو il est dans la dépression، اي كلمة تنرفزوا، اي ما يحملش كلمتين ورا بعضهم. الصغير بالعكس، les adolescents يولي par exemple il s'oppose à ses parents، échec scolaire، ما يحبش يمشي يقرا، يقول لك هذه هي، alors que هو ça peut être une dépression معناها. قرقاره. pas éviter يزيدوا، اي voilà، اي، peut-être que هو عنده مشاكل في العائله، peut-être فما حاجة dans la famille والا فما حاجه. نفسر للعباد كلمة قرقاره اللي هي صفاقسيه، قرقار معناها شايب كلوفي، كلوف، حاجة كلوف. قرقار. حتى انا كنت دخلت قلقي في الحكايه. قرقار معناها كلوفي، شوف يعني. نعتذر. ربي نحب نسلم على مامي واهلي في صفاقس، نقول لهم bonjour، نعرفهم كل matinale يقوموا بكري. donc واهلي ما تعرفش قرقارش معناها؟ لا، الحقيقة لا، ما نعرفش. الخابي هذا. نعرف شيشمه وستاك ونعرف حاجات هكايا، ما قرقر لا. وقتاش يلزمنا نمشيو للطبيب؟ وقتاش معناتها قبل معناتها؟ هو احنا شنو le problème؟ le problème ما نحبوش les troubles psychologiques d'une façon générale retentissent على حياتنا، يوصل عبد يبطل قرايته ولا يبطل خدمته والا يطلق والا يهمل صغاره. هذا هو معناها اللي ما نحبوش نوصلوا له. donc dès que فما un problème de ce genre، dès que peut-être ساعات les symptômes واحد ما يفيقش بهم، mais كيف عبد يرقد ويقوم ما عادش يحب يقرا، يرقد ويقوم ما عادش عنده l'élan باش يمشي، ما عادش يحب يقوم، ما عادش يحب ياكل، يمشي ويضعف، la relation مع le conjoint يسمن زاد. ولا يمشي ويسمن ولا ديما راقد، il ne faut pas hésiter à consulter. اي حد. ما يسالش يمشي ياخذ avis، اي، يمشي ياخذ avis. ça peut être une dépression، ça peut être autre chose، نجم تكون juste شوية stress de la vie، نجم ça peut être. راه فما فرق بين ال pression وال dépression، معناتها الضغط النفسي حاجه. la pression تنجم تعمل dépression، اي، تنجم pression. واحنا توا في حاله البلاد اللي احنا عايشين فيها وغلاء المعيشه، les dépressions يكثروا. سامحني، فما question، معناها ال pression، ال dépression تنجم تعدي، بمعنى يقول لك الشعب الكل تحسه مدبرم، est-ce que تعدي بالحق؟ معناها واحد كي يعيش مع عباد مدبرمين ولا تعبين ولا يقولوا برشا في كلام وتاعب وما نعرفش شنو، تاثر على les ondes négatives؟ بالطبيعه، انت هو شو باش تعطيه une dépression هكاك majeure كلها صعيب، mais les بالطبيعة انت تدخل الواحد تلقاه هكاك مكبكب، نخاف نقول كلمة ما تفهموهاش. انت يقولوا هي ترجم، sous-titrage يهبط من بعد. donc تدخل تلقى واحد شو كيف هذه، ما تنجمش tu déprimes بحذاها ولا بحذاها. donc كل شيء يتعدى، فهمت؟ كل شيء يتعدى. il faut ديما حتى كان واحد يبدا متقلق ماذا بيه هكا le sourire، يتفرج على ال matinale. يتفرج على ال matinale. مادام احنا عندنا حاجة توا، الكبير نفهموه ينجم يعبر، اما الصغار. الصغار اللي ما تعرفش تعبر، كيفاش لازم يفيق بولدي ولا بنتي مدبرم وهو تلقى عمره صغير؟ كيف تحس فما un comportement ماهوش كالعاده، un comportement تبدل، فما تغير في السلوك نتاعو. اذا كانوا كما قلت لك هما فما حوايج instinctuels، معناها النوم والماكله، هذوما حوايج normalement اي انسان يجو ظاهرين، هذوما فماش شكون يجو. كان وصل ما يجوعش، ما يحبش ياكل، il refuse ولا il s'oppose à ses parents، ولا ما يحبش يقرا، il faut voir pourquoi. مش ما يحبش يقرا هذيك مش بتاع قرايه، هذه غلط. ديما فما حويجه علاش، فماش شكون معناها un âge هكاك ما يحبش يقرا، هو à la base ما يحب حد يقرا. لا عاد لازمكم تقراوا على رواحكم باش توليوا راهو مدام الصمت كيفاش تحب، مدام اللوز plutôt هي قرات وشوف كيفاش ولات وقالت لك ما يحب حتى حد يقرا هكا. معناها عمر معين ماذا بهم تخليهم يلعبوا بال jouets ويمشيوا. فما عمر معين، وقت القراية يلزمك تقرا. voilà، ça n'empêche اللي وقت اللي يدخلوا للقرايه العباد يقراوا. اذا كان واحد il s'oppose للقرايه complètement، il faut voir pourquoi معناها. نجم المشكلة في العائله، في المكتب بيدو. ساعات deux ولا trois séances de thérapie مع العائله، juste تفسر لهم l'éducation، تفسر لهم l'interaction بين العائله، تحل المشكل. ساعات كلمة من الام ولا انت تشوف le problème وينو وتخدم des séances، تنجم تمنع بيه هذيك صغير مستقبله كامل تبدله له. منه حالات تاع طلاق، ساعات يقول لك واحد والله مرتي بعد ما ولدت ولات كوبي وجينيا، يولي يخرج ما عادش يروح، يقول لك والله مرتي ولات مخيبه، كانت محلاها ودرشنيه وكل شيء، وهي تلقى وقتها ال déprime. كان ينجموا ما يعملوا thérapie de baby blues يظهر لي. اي، فما la dépression du post-partum زاد اللي malheureusement رجالنا ما يفهموهاش. اي voilà. ولا ما يعرفوهاش. ما يفهموش فيه من رواح. في ناس تقول لك جاني جن وتقول لك خدوني بالنخ، ولا بالحق ما يفهموش هما بيدهم صايرين لهم. على خاطر احنا في l'imaginaire نتاعنا انه معناها كيف يجي un bébé حاجة ياسر تفرح وحاجه، alors que هو c'est un stress énorme معناها. surtout المراة تقعد برشا باش les hormones داخلين بعضهم. والنوم ينقص. فما susceptibilité زاد، مش النساء الكل يعملوا des dépressions du post-partum et c'est des dépressions sévères. بربي راهو عدي وخاطر يوصلوا يقتلوا صغيرهم، يوصلوا ينتحروا. اي، il faut consulter وقت اللي بعد. لا تحس المراة مبدله بعد ما تولد اللي هي معناتها. c'est des dépressions assez graves، assez sérieuses. مشكورة مدام ناديه اللوز. تحس ان ما باش تمشي. مدام ناديه، تعرف يمشي له قال له je déprime، قال له ال psychiatre نتاعو va voir le clown، قال له c'est moi le clown. donc توا انت هكا كي تدبرمي جينا لل matinale، ونحن كي نتقلقوا نجيو لل cabinet. مشكورة مدام لوز، مرحبا بك في كل وقت. surtout هذا ما عندهمش كان حاله الاكتئاب، راهو مازال على الهوس عندنا برشا. نخرجوا احنا فاصل ونرجعوا.